عليكم، معكم اميره، معكم حنان، consultante في Campus International. شنو هي العاصمة ديال la Chine؟ شنغهاي، بكين؟ بكين of course. بكين. شنو هي المدينة اللي معروفة بالجامعات الواعرة والمتفوقة أكاديميا؟ بكين، غوانتسو؟ بكين. بكين، قدرت الصراحه. شنو هي أشهر رياضة في la Chine؟ تنس الطاولة، كرة السلة؟ تنس طاوله، yes. تنس طاولة. شنو هي العملة ديال la Chine؟ اليوان، الين؟ الين. ال RMB. شنو هي الأكلة اللي كياكلوها الشينويين في الاحتفالات ديالهم؟ السوشي، زلابيا؟ الزلامية هي، ياك؟ بعدا قدرتها. سوشي. شنو الاخر؟ شنو سميت الاخر؟ زلابيا، ما عرفتش صراحة شنو هي الزلابيا، ولكن مزيان. شنو هي اللغة الأساسية ديال القراية في la Chine؟ الكانتونية، الماندارين؟ عاودي لي. الماندارين زعما. ماندارين ولا ماندارين؟ او صافي. ما عرفتش نعاودو، ولكن الاولى، نختار الاولى. نعاود السؤال. ترى غندير بهذا الشيء، اش غندير بيه دابا؟ 1 hour later. نمشي.